الدستي قال قطبية عند بحث مفهوم الخدمة الصحية كان خدمة تندرستي تشيا إن مفهوم الخدمة الصحية ينبع أساسا من المفهوم العام للخدمات، حيث يمكن تعريف الخدمة بأنها المنتوج غير المادي الذي يحتوي في مضمونه على عمل أو أداء لا يمكن امتلاكه. فكان قال قطبية مهمة بظن خدمة تندرستي هرشوبيت كمفهوم وكتعريف يجوز نيناج تعريفه يجي خدمته شوية تشتي تمام هرشوبيت خدمته تندرستي جهات خدمته فتوشي خدمته تندرستي بينوسر كي وكي بينوسو خدمته باشا جوا هندل ما بها الفير تعريفه كإنه بيجي تعريفه كمثال الخدمة شيا بشتتا خدمت برهمك برهمني برجستيا و نوارونكو خدا بكتج كوركي يون أدايكي كو أفكاري أهني نوبتا ملك بوكاسي يعني نوبتا هالجرتن تماما فالبري أفضل إشارة دم فندك وبالكي بيني كانت محاضرة دم بوها جود فيديون بالكي أذنب إيكي دي بوها جود في بس لازم هم بظنن كما برهم يعني منتج تدش طاقوة دقريتا يو إيكي سلعة يا دوية خدمة ينجي الخدمة يا سي فكرة ينجي كهزر تمام سلعة وخدمة وفكرة أفهرسيكا أمشين بجنبون هرسيكا منتج فالفيديو خدمة شيء ما قلتي منتجة بس كي جورة منتجية يعني برهمك تدقيها هر كراوك كو رابطة برهم إنانا خدمتك أوش بيتا برهم فأفرهم أهل ناي برجسة غير مادي نايدا دست نايدا قرتم و نوباروكو خودش چه بيكتن يحتوي في مضمونه نوارکو خدا کاری کرد تکران یا ادای که و یا گرینگشی ام شاید دنیا فنده کو افکار اهنه نه تهر گرتن یا تو نشی بیجی تشتبو منه و تشتکه تهر گرتن بنوبته اینما کاری کرد تکران نه تهر گرتن تماما فأفا كتعريف أمشي بيجين كو خدمات تندرستي تهتا بيجين دباش كرن بودو جوران أفردو جوران أفهدو باشا اتساركينا بو خدمات تندرستي يو ايكي خدمات تندرستي يو چورا سرية الخدمات الصحية العلاجية يو چورا سرية فكان قال قطبي بري الشرح كان نثبت إشارات دائما في نقطة مهمة بتعريف هذا تماما هندي تركيز الدنا سر تشتت مهم يوكي بشتتا جريدا جيانا كاتيفا بشواكي راستا وخو تماما يوكي دبيجي الخدمات الصحية العلاجية ترتبط أو مرتبطة بصورة مباشرة بصحة الفرد تمام والتي تشمل خدمات تشخيص وخدمات العلاج ما قد نقطة اكيد بيجي كويا جريدا بجيانا كاسيفا بشواكي راستوخو يو دوية اوا بشتتاكو شبيكتت بشتتشمل خدمات تشخيص وخدمات العلاج بيكتتن ج خدمتين بشكنينة وخدمتين شورسارية خدمات التشخيص وخدمات العلاج تماما علاج تاكني قال قطبيات بيرما كتوضيح يدا علاجي امشين بيشتتا علاجي امشين وار بقرين اتمال دا تماما يعني تو درمون ادخل مال بخوي و بيجين تنشي خسته وما هيجي علاجة الخسته بك يعني كم دفنا بيجين كل خسته مبينا يعني ام بيجينا رعاية سريرية كنت داخل خسته ببي الويل علاجات بذكرا وياسية أو أكو بيجي نشتغليك بتذكرا تدخل جراحي نشتغليك بتذكرا شاف نشتغلية بريكين كلاسيكي بن ركيت كابن بن يانجي بريكيتني هردوك بنا چارة سري و
أما بحث الفيري بحث نشتغل جريات آه نقطة سي يوم مهم يوم البيت هم تركيز السابقة يجب أرى كنت بجدا ويهدف هذا النوع من الخدمات إلى تخليص الفرد من إصابته أو تخفيف معاناة الفرد من آلام المرض. گرنگه إشارة الدنيا في نقطة جي كو أورمانجا وان خدمات أهاني چيا مشتا أورمانجا في جوري أهاي خدمات تندرستي أو كو أبي كسي نخوش يان ينساخ أم بجين قرصار بكن يانجي خلاص بكنش إيشاناوي و آزارن كو أو تداد جيتا یان اگر نشه خلاص بکیجی بجین کم کرن آوان ایشو آزارا دیگه هشتن قال قطابيا دوباره دي بيش نغسي نقطة مهمة كبير تعرف ده هاي نقطة اكيد تو بيجي او اكويا جريزا بجيانا كاسيبا نقطة دوية ده بيجي الشبيك فاتيا ده بيجيش خدمتين تشكيلين و هر وصا خدمتين چارة سرية وياسي او كتبو من بيجي آرمانجا وانجور اهای خدمتان چیه ده بيجي آرمانجي او كتبي كسي اهای نخوش آنیه نساخ خورسا بکن خلاف بکن شوان ایشو آزارن او تدا یان کم کرن آوان ایشو آزارن بگه هشتا فكان من هم هذه يعني جباركن يعني هندي تدا هاي يكتبوا من حرفيا جباركي خلطة تبقى في نقطة مهمة هسيك من إشارة بتدانا فيه اگر من بوده اینج مثلا خدمات العلاج وکی چه خدمات چارەسەری وکی چه اوج من بوده اختیار کرین که مثلا زبیجیان اف کسی اهنه ده المال چارەسەری خو کترک و گرفتن در منایان جیک اف کسی اهنه ده الخسته چارەسەری ویه تکرنم بینه رعایه سریریه جاودیریا بجینیا نخوشخانه یان جیک بریکا كرنان مشترجرية كبركن شيء كلاسيكي بنيان جي كركن إني أفهر سكة بدنا جورن جارة سريع تيجي هشتنجر اقتصادية يبي كان واضح بيتا برام دي بيجين قال اقتصادية كان بيجين الخدمة الصحية العلاجية يعني خدمتها تندرستية جارة سريع بلاس زائدا الخدمة الصحية الوقائية خدمتها تندرستية خبرستنة تمام أفهمتوا كاتشو تشيتكا الخدمة الصحية بصورة عامة تمام بسبب ديفيجنال الخدمة الصحية العلاجية زائدا الخدمة الصحية الوقائية تمثل الخدمة الصحية تمام خدمة تندرستي بتدوباش خدمة تندرستية جراسية وخدمة تندرستية خبرستني واضح حوالينا
عندنا قال شاشية لقطبيات بيشتن صعوبة تطبيق المفاهيم الاقتصادية المطبقة في الخدمات الأخرى على الخدمة الصحية باعتبارها مرتبطة بالإنسان وهو أغلى شيء. بيشتتم أمنشن وان مفاهيم الاقتصادية بين كل بروجيت دي أو خدمات دي اتهيدا جيبا جي كرنا أمنشن نفسي وان مفاهيم بين السر خدمات التندرسي جيبا جي بكين كيش مفاهيم الاقتصادية لقطبية أما مقصد جي ربحة قازانج تمام هاد بروجه که تو بدانی اكيد بده هزرين دكاي كتو دي چند لمزخي وچند بالمقابلة وقت قازانج دي بتهتن اما مفاهيم الاقتصادي اللي شو لغت بهدايا تمام هاد هزركو كتو جبا جبا كي بده زائنانا قازانج ام بيجيني مفاهيم اقتصادية اشتتبان مفاهيمها امتشين السر همي خدمات تندرستي عفوا سر همي خدمتين دي جبا جيب كين بس خدمة تندرستي أم نشين ومفاهيمها جبا جيب كين بسيار أوا بوشي بتتابع اعتبارها مرتبطة بالإنسان وهو أغلى شيء بو چنكي خدمة تندرستي قريدايا بجيانا كسيبا وكاس بهاترين أنجي مروف أم بجين بهاترين تشتا هر تشتا كتبين المقابل مروفي تدي بجيانا بكاسي بهاترا اش اوي تشتي تماما أمشي هسه نقطة حفظة باش نظرا لتذبذب الطلب على الخدمة الصحية في ساعات اليوم أو الأسبوع أو الموسم باش تتشنكي داخازي سر خدمة تندرستي وكهفنينا الساعات روجيدا يوم بجين تحفتي دا همي روجا وكي اكنينا وهر وصا همي موسم جي داخازي سر خدمة تندرستي وكهفنينا فكان قال قطبية تذبذب يعني جوازي نا وكهفي تماما فتذبذب بشتتا جوازي چه جوازي داخازي سر خدمت تندرستی تماما چون داخازی چه بیتن وقتی که بیجین اوه خسته کاله چند مروف چند روژه دان بیجین چند مروف چند داخازی آن داخازا ام بیجین خدمت تندرستی بی خسته بکن من بيجي نافي شو له طلب تماما طلب يعني جمارون كاسنشن خدمات تندرستين يتركرو تندرستي طلبت يعني ينجي داخلت وبهدف الاستجابة إلى أقصى حد من الخدمات المطلوبة فهذا يستوجب الاستعداد المبكر لحشد الطاقات الإدارية والطبية لإنتاج الخدمة الصحية لطالبيها بشتا چونكي مدبتن ينجي مانجمع أو أمبشن باشترين خدمت أنجي تدريو وان كتن هنا دفنا داخازا جرسادي كنم جرسادي وبكين ما أباوك أم بخوك أرمان جدانين فالبند لازم بري هنگي و بري وقتي همي آماده کاری بهنا کرن چجلای بشین استاف یه بری بیانج استاف پزشکی و اما همیه تو برهد بکی آماده بکی جبو بجین پیشکش کردن خدمات تندرستی بود خاص کردن إذ لا يمكن التأخر أو الاعتذار عن الاستجابة للطلب لأن في ذلك إخفاق في مهمة المنظمة الصحية الإنسانية بشتى أم نشي نا بجوك ركرو تندرستي ام نشي ناخو جيرو كاين ام نشي داخازا لبوري نجي جيب كاين كاساكي كواتي خدمتا تا بيجين داخاز كريتو نشي نا جيرو ببي ونا داخازا لبوري نجيب كاين يعني خدمتا پیشکش نكاي بوچي چونكي اواد بيتا وك شكستنا بورك خاو تندرستي شلاية مروفياتيبا شلاية كاريوي مروفياتيبا باشا يعني نا پیشکش کردن خدمته و هر واسه گیروبونش پیشکش کردن خدمته هر دو بتشکست نگوره کرا تندرستی اجلای کاریه مروایتی و چونکی احتمال هدیت اگر ام بيجين مرنوبي كاسي يعني حتى بيكفتنا أبي كاسي فأبد هندش تتخاذ كتو هر جوابي بجارة سريع بكاسي بكايت وقتي ده زين ما تنجموا هي محاضرة خويا ردو قال قصابية اللي بتكاها مفاش بمحاضرة جوال جديدة قال دخلت سركتنا بها وهمية